لعبت روحي من الطيور، نشفن الشجر كله. سويت هاي اللعابه على مود ولا طير يبقى، حسبالهم زلمة. بويا ابو وطن جاب له وحده ويتلمس بيها. قضيت العمر كله اركض وراك وما متلمس بيه. علمك. ولك ابو وطن. ها. ولك ابو وطن تتلمس بالنسوان؟ وليش اتلمس؟ راح اجيب اخواني واجي. وش بسمعي؟ شر بابا هاي. وليش انت متاكدة جاب واحدة للبيت؟ اي والله جاب له وحده، متاكدة. شو؟ هذا وينه؟ هذا هو. حياكم الله، بس خلنا نفهمكم، خلنا نفهمكم. استحي. اي ما استحي، انت ما استحي. جايب بنات على اخت البيت، بشنو مقصرك هاي الجميلة اللطيفة؟ بس خلنا نفهمكم شباب. شو تفهمنا؟ انت ما تستحي، انت صدق والله ما تستحي. عمي طول ما جاني مال وليه، عمي سويت لعابه للطيور على مود ما ياكلن الشجر مالتي. هاي صدق ما تستحي. والله فشلتني. جيبوا وراك.